أي امرأة تاذي زوجها وترد عليه بكلمات تنغزه تاذيه تهينه، وبالتالي الله سبحانه وتعالى سيعاقبها، ما يقبل منها لا مستحب ولا الواجب حتى ترضيه. مقابلة الزوج، قساوة الزوج وإساءة الزوج بعض الأحيان بالكلمات الجارحة، هذا بالتالي بعقوبة إلهية وأمر محرم. ليش؟ لأن بمفسدة، بضرر، بتفكيك للعلاقات الأسرية، بتحطيم للمودة، تحطيم للرحمة داخل البيت، ويجعل حياة البيت قاسية، ويجعلها جحيم، ويجعلها غابة، كل واحد ينهش الآخر. بينما إذا قابلته بالكلمة الطيبة وتحملت وصبرت، إلها عند الله تعالى ثواب زوجة أيوب الصابرة، وهذه المنزلة العظيمة تنال بالصبر والتحمل حتى تبقى الحياة سعيدة داخل الأسرة.